الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى وفقنا لتزويج الناس في العالم كله. وهذا الأخ اتصل إلينا من أستراليا، وهذا ما شاء الله من باكستان من كراتشي، ولكن الآن اتصل إلينا من الحمد لله من أستراليا، وهو يكتب بسم الله الرحمن الرحيم إلى الشيخ الفاضل مولانا عادل محمود حفظه الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد اطلعت على أسلوب عملكم المبارك في التوفيق بين الأزواج عبر وسائل التواصل، وأعجبت جدا بحكمتكم وطريقتكم المميزة، مما دفعني للتواصل معكم فورا، راجيا من الله أن يكون لي نصيب من جهودكم المباركة. اسمي فلان فلان فلان، أبلغ من العمر 24 سنة، وأقيم في استراليا حيث ولدت ونشأت. أصولي تعبد إلى إقليم في البنجاب في باكستان، ومن حيث النسب أنا من عائلة راجبوت المعروفة. أتابع دراساتي العليا هنا في استراليا، وأعمل أيضا في مجال التعليم، وأسعى قريبا بإذن الله إلى بدء مشروع تجاري الخاص. الحمد لله لي علاقة طيبة بالتبليغ والتصوف، ولي شيخ مربي يقيم في المدينة المنورة. أحب المدينة حبا شديدا، فهي مدينة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقد قال في الحديث الشريف بمعناه: من مات في المدينة كنت له شفيعا. أتمنى من أعماق قلبي أن تكون خاتمتي هناك، وأسأل الله أن يرزقني موتا في مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، آمين يا رب العالمين. ونحن أيضا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا شهادة في سبيله، واجعل موتنا في بلد حبيبه صلى الله عليه وسلم. سبق لي الزواج، والآن أرغب في الزواج الثاني، وأمنيتي أن تكون زوجتي القادمة من المدينة المنورة، فإن لم يكن فمن مكة المكرمة أو من فلسطين الحبيبة. أحب العرب وأتشرف بالارتباط بهم، فأنا أعيش هنا في استراليا بين العرب، أجد راحتي معهم، وأتمنى أن يكون نسلي من بينهم، فهذا شرف لي في الدنيا والآخرة بإذن الله تعالى. اخترت مؤسستكم المباركة لما رأيت فيها من مصداقيه وانتشار واسع على مستوى العالم، وأدعو الله أن يكون هذا الأمر سببا في تسهيل أمري، فالنصيب من الله وحده، ونسأله التوفيق والسداد. وأرجو منكم بذل الجهد في مساعدتي على إيجاد الزوجة الصالحة، ولا تنسوني من صالح دعائكم، فإننا جميعا بحاجة إليه. جزاكم الله خير الجزاء، وبارك الله فيكم وفي جهودكم. أخوكم المحب فلان فلان فلان. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله سبحانه وتعالى وفقنا بأن جهودنا في الزواج في العالم كله، في مكة المكرمة، في مدينة المنورة، في بلاد العرب، في شام، في تونس، في مصر، في الجزائر، في كل العالم الناس يتصلون بي، وبحمد الله من العرب والعجم يتصلون إلينا، ونحن نزوجهم فيما بينهم. جزاكم الله خيرا، وأرجو منكم أن تنشروا هذا الفيديو في العالم كله، حتى يكون هذا الزواج المبارك، ويكون بعد هذا الزواج المبارك يكون نصرا إلى يوم القيامة، يكون سببا لكم صدقة جارية، وإن شاء الله أجرا كثيرا إلى يوم القيامة إن شاء الله بإذن الله تعالى.